Hola، مرحبا بكم sur ma chaîne برنسا Kitchen. اليوم جيتكم une nouvelle recette نتاع البغرير ب la farine complète. Vraiment يجي بزاف بنين و c'est facile à préparer. وقبل ما نبدو في la recette، ما تنساوش de vous abonner اذا مازال ما اشتركتوش في القناه، activer la petite cloche، ديروا لي un petit like و partagez la vidéo مع كاع الناس اللي تعرفوهم. ودروك غادي نعطيكم المقادير بالكاس، اللي بغات تعبر بالكاس وبالميزان. انا je préfère les ingrédients بال gramme، mais اليوم غادي نعطيكم les deux، نعطيكم بالغرام ونعطيكم العبر تاع الكاس، باش هكا كل وحده دير كيما بغات. غادي تسحقوا 354 غرام تاع فرينه كامله، يجوكم قيس 3 كيسان تاع فرينه. وغادي تسحقوا معلقه كبيرة نتاع الخماره، 10 غرام، وقرصة نتاع الملح. غادي نسحقو تاني نص معلقة كبيرة نتاع البيكربونات غذائي ولا خميرة الحلوى، قيس 10 غرام اللي بغات توزن. وغادي تسحقوا 3 كيسان تاع الماء دافي ب le même كاس اللي عبرتو به في ال début الفرينة، يجيكم 566 مليلتر ولا 566 غرام، c'est la même chose، millilitre ولا غرام. اذا بغيتو توزنو direct بالميزان، sinon كيلو بالمليلتر. ودروك غادي نبدو في الطريقه. Alors في هاد la vidéo ما وجدت والو، غادي ندير كل شيء قدامكم، وغادي نكيل بالكاس وتاني بالميزان. هادو كلش غادي نديره في هاد la vidéo قدامكم، راكم تشوفوا فيا هكا، باش اللي بغات تقيس بالكاس دير، واللي تبغي دير بال gramme exact بالميزان كيما انا تاني راني عطيت لكم les mesures exactes. Alors اليوم غادي تخدموا ب le blender، ب le robot. جيبوا هذاك الغراف، le robot اللي تطحنوا به ال jus كاع، le blender. جيبوا هذاك الغراف، ديروا فيه الفرينه، soit توزنوها soit ديروا بالكاس. Les ingrédients راني كاتبتهم لكم لتحت في la barre d'infos، تلقاوهم مكتوبين لتحت en arabe et en français تاني، sinon عطيتهم لكم في ال début de la vidéo. من بعد juste فوق هذيك الفرينة ديروا القرصه تاع الملح، وجيبوا une spatule ولا une cuillère وخلطوا الملح مع الفرينه، la farine complète. اليوم غادي نديروا البغرير ب la farine complète. اذا بغيتوا البغرير كلاسيك نخلي لكم la recette الفوق، راني déjà درتها لكم بالسميد. Alors بعد ما خلطوا الفرينة مع الملح، جيبوا الخماره وديروا soit بالمغرفه قيسوا ولا وزنوها، c'est كيما بغيتو. ومن بعد مور الخماره غادي نجيبوا الماء. Attention، الماء خاصة يكون دافي، ما خاصش يكون حامي بزاف، parce que الا كان حامي بزاف il va tuer les actions de levure. La levure غادي تموت لكم وما يخمرش البغرير و vous allez rater البغرير تاعكم، ما يتقبلكمش. Donc c'est très important، الماء خاصة يكون دافي، ما بارد بزاف ما حامي بزاف، دافي، خاص يكون دافي باش juste il active هادوك les effets تاع الخماره ويخمر لكم البغرير et c'est tout، sans la tuer. من بعد اغلقوا هذاك الغراف نتاع le blender وخلطوا لمدة 3 دقائق. كما شفتوا البيكربونات ولا la levure chimique ما زدتهاش حتى خلطنا لمدة 3 دقائق، حتى le mélange تخلط غايه. ولا شفتوا الفرينة حصلت لكم، زيدوا خلطوا ب la maryse، ب la cuillère. ايا ودروك عاد en dernier زيدوا ال bicarbonate de soude ولا la levure chimique، c'est كيما بغيتو، c'est la même chose، نص معلقه كبيرة ولا وزنوها، راني عطيت لكم les mesures exactes. وعاودوا بلعوا الغراف وخلطوا بال blender تاعك لمدة دقيقة حتى le mélange يتخلط غاية. ودروك غادي تخلوه يخمر لمدة 10 دقائق. ما تبلعوش الغراف تاعكم كي تخلوه يخمر parce que يفيض لكم. خلوه محلول وخلوه de côté 10 دقائق، c'est suffisant، حتى تشوفوا دارلكم des bulles هكا من الفوق. روحوا جيبوا المقله تاعكم. وحطوها على نار متوسطه، ونبدو directement نطيبوا البغرير. و directement ديروا بالغراف باش ما توسخوش بزاف الماعين عليكم. Donc فرغوا هكا une quantité باش تجيكم دويره تاع بغرير. انا ما نبغيش نكبرهم بزاف، ني صغار بزاف moyen، وخلوها طيب حتى تشوفوها تقبت لكم غاية من الفوق. كي طيب لكم من تحت باش ما تنحرقش، même الا قعدت شوية بيضة من الفوق معليش، خلوها قلعوها هكاك دوك وحدها بهذيك la vapeur تولي normale. Et voilà، هما البغريرات تاعنا وجدوا، vraiment يجي بزاف بنين هذا. سيوه وروحوا ردوا لي الخبر لتحت في les commentaires. ما تنسوش تخلوا لي un petit like اذا عجبتكم la recette، واذا بغيتو تشوفوا la recette classique تاع البغرير نخلي لكم le lien الفوقه. بارطاجيو هاد la vidéo مع كاع الناس اللي تعرفوهم. تهلاو في رواحكم، hasta pronto في وصفه جديدة.